الور الكحبه. عندنا اول حاجه اللي نصحوه هو ياخذ واحد نص كيلو الشريحه ونص كيلو ديال الثومه ونص لتر زيت البلديه، يبخر الشريحه والثومه، يقشر الثومه، يطحن الشريحه والثومه، يلوحهم في طنجره، يخوي عليهم الزيت البلديه، يعطي العافيه بالمهل، ويبقى يحرك حتى تبخر الرطوبه وبقى داك المعجون. يعمر قريعات يحطهم في الثلاجه، قرعه يحطها قدامه، ياخذ نص معلقه قبل الفطور قبل الغداء قبل العشاء قبل النعاس، راها ممتازه لواحد الدرجه خياليه. هذه واحد. القانون الا كانت الكحبه خاويه كاس ديال الزعتر قبل الفطور قبل الغداء قبل العشاء قبل النعاس. اختصاص الا كان شي باس ما كاين، هذا السيد ياخذ واحد جوج لفتات بيضين يحكهم، يدردر فوق منهم سنيده، يحطهم في الباكار، يخليهم واحد جوج سوايع ولا 3 سوايع، داكشي الكميه اللي عنده ديال اللفت غتطلق السيرو ديالها، ما يضيعش داك اللفت، يصفيه، ياكل اللفت على كل ساعه ما كان يهز معلقه صغيره يديرها في فمه يشربها، اللي في صدرو يخرج. هذه من الجهه. كتب اخويا الزعتر، مرددوش، خزامه، زعتره، ازير، نعناع، بيان سور لا عندو يعرف المرسيطه ومريجو اونكور حسن، بارك عليه. غير هذا يزيد البشنيخه نفس المقدار لكل شيء، يطحن هادشي كله، ردو بودره مسحوق، ياخذ 4 معلقه قبل الفطور قبل الغداء قبل العشاء قبل النعاس، لا خلط هادو كله بالزربه يتشافى. حتى الوليدات الصغار ماشي مشكل؟ صغار ما يكونوش اقل من 7 سنين، لا هذاك تعطيه فوق 7 سنين وتعطيه غير راس المعلقه.